ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ وحشتوني قوي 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 قوي. النهارده جايه لكم بمقلب جديد وحلو قوي. هاكل بابا فلفل غصب عنه، زي ما هو كان بيعمل مقلب فيا وفاكرين العروسه، وكان بيعمل مقلب في كارما. المره دي بقى انا اللي هعمل مقلب فيه، هخليه ياكل الفلفل غصب عنه، ومعايا حاجات تانية، بس الفلفل ده هيبقى هو المقلب. هنديله وهنقول له يلا يا بابا هعمل لك تحدي. اهم حاجه ما تنسوش توصلوا الفيديو ده 10000 لايك، عشان المقلب ده هيبقى قوي جدا. يلا بقى هنديله دلوقتي بقى، وهداري الحاجات اللي معايا، بعد كده واخليه يغمض عينه، واطلع بقى الفلفل ده اخر حاجه. انا لسه برضو معايا حاجات. يا بابا بص يا بابا، التحدي هو عباره عن هدوقك حاجات وانت هتخمن طعمها. هخمن طعمها؟ يا سلام، يعني حاجات ايه دي؟ حاجات، ما انا مش هوريها لك بقى، ما ينفعش. سر يعني؟ ده تحدي. ماشي انا موافق. طب لو كسبت هاخد ايه؟ هتاخد 10 جنيه. 10 جنيه؟ ماشي. لا لو كسبت وصل الفيديو ده 10000 لايك. ماشي. ماشي؟ انا موافق. غمض عينك. وريني. خد انت البطه عشان ما بعرفش. ماشي يا تن، عشان انت اصلا لو خلي انت غمضتي لي عينيا انا هعرف اشوف اصلا. مش شايف والله. ماشي. طب دول كام؟ 7. لو كانوا طلعوا صح كنت هتقولي انت شايف، والله ما شايف حاجه. ماشي. ها؟ يلا هنبدا دلوقتي. ها؟ بأول حاجه. ايه ده؟ ثواني. وريني الكاميرا طيب عشان هما يعرفوا ايه ده. ماشي. انا ايه ده بقى؟ ما ينفعش اوريهم لك. هو شوف كيس. اكيد شيبسي. لا ما بنجيبش شيبسي احنا. دوق. فين؟ اهو. فين؟ انت هتقولي ايه؟ طبق. ما بفكر هتاكليني. ايه ده؟ دي كيكه. كل تاني، كل حته تاني. كيكه من ايه بقى؟ الكيكه الكبيره اللي انا بجيبها لكم. اسمها ايه؟ كيكه بالزبده. صح. اول نقطه البابا معانا. اول نقطه تاكليني. اكليني انت بايدك عشان انا ماشي. انا عارف مش عارف امسك الحاجه. يلا تاني حاجه. ها؟ ثواني. يلا. ها؟ ثواني، ما انا هاكلك اهو. افتح بقك. طماطم. صح، بيري جد عليك. جبت لي طماطم بعد الكيكه. يلا. ايه بنت الميكس الغريب ده؟ ما انا عشان ما خلكش تعرف تدوق الحاجه ولا كيس تاني؟ كيس تاني بعد الطماطم؟ كنت خليت الطماطم. مش عارفه افتحه، خد افتحه لي. اهو. افتحه ازاي ده؟ كده؟ شاطر هيك. مش عارف تعمل ايه؟ انت بتعملي تحدي معايا ليه؟ عشان التحدي هيبقى جامد قوي. يا سلام. انا عرفتهم كلهم. عرفتهم؟ تحدياتك سهله. ماشي. بوعه. طب ايه دي؟ عارف؟ ايه؟ اسمها فريسكا. صح؟ صح؟ فريسكا صح. واخر حاجة معانا هتبقى طعمها جميل جدا. ما أنا حاجة تبقاش حاجة زي الطماطم يعني. لا لا لا، حاجة أحلى بكتير. كلها حلويات، كل الحلويات اللي هي بتدوقاني دي أنا أصلا اللي جايبها. طب افتح بقك على الآخر. رجع. ايه؟ رجع. فلفل. تاكلني فلفل؟ انت بتهزري؟ ايه؟ ده خبط جوه بقك. خرب بيتك. استهبلي؟ استهبلي؟ حرام عليك يا جو. ايه يا بابا؟ انت قلت لي انت تحط فلفل؟ بص ريحته عامل ازاي اصلا؟ ريحته حلوه قوي. ريحته حلوه قوي؟ ماشي ماشي. مش انت عملت فيها مقلب العروسه ولسه ما جبتهاش؟ هو ده مقلب؟ اه. انت كنت بتعمل فيه مقلب ولا تحدي؟ مقلب. ايه؟ واحد ماشي. واحد يا معلم. واحد واحد؟ ماشي ماشي. ده مقلب تعبان. مقلب تعبان؟ هتشوف المقالب الجايه بتاعتي. لا ما تدور عليا انا بقى، انا اللي هعمل مقلب بقى، مش احنا قلنا واحد واحد يبقى. ماليش دعوه بقى، انت تعمل انا اعمل اي حاجه. خلاص ماشي. ماشي يا معلم. بتحديني يعني؟ بتحداك. ايه ده اللي كان بتحدينا؟ بس لو عجبكم المقلب مش الفيديو او التحدي، دوس لايك.
وشير وسبسكرايب ووسعوا المقلب ده 10,000 لايك. 1000 لايك بس ما توصلوش على 10,000. ما عجبهمش واحد. لا حلو وحش. اكتبوا انتوا في الكومنتات المقلب حلو ولا وحش. وحش. لا حلو بيضحك كمان.